حلب مش عارف يعني، قذايف، قنابل، اطلاق رصاص، شيء جو حرب فظيع يعني. كيف بدنا نحمي القطاع نحن؟